إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند ما شاء الله جميل. الله أكبر. في مقعد صدق عند مليك مقتدر في مقعد صدق عند مليك مقتدر بسم الله الرحمن الرحيم الله أكبر. ما شاء الله جميل. ما شاء الله. الرحمن علم القرآن الله أكبر. جميل. ما شاء الله. خلق ما شاء الله يا شيخ. ما شاء الله جميل. علمه البيان ما شاء الله. في مقعد صدق عند مليك مقتدر في مقعد صدق عند مليك مقتدر بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن لله تكبير. لله تكبير. ما شاء الله. بارك الله في حياتك وعمرك وصوتك يا شيخ. في مقعد صدق عند مليك مقتدر
علم القرآن خلق الإنسان الله أكبر ما شاء الله جميل يا شيخ علمه البيان الله أكبر ما شاء الله في مقعد صدق عند مليك مقتدر الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان لله تكبير لله تكبير ما شاء الله جميل الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان الله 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 بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان لله تكبير ما شاء الله جميل أحسنت وأجملت يا شيخ ما شاء الله أطول الله الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان الله أكبر ما شاء الله جميل والسماء رفعها ووضع الميزان ما شاء الله الله أكبر ألا تطغوا في الميزان الله أكبر ما شاء الله وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان الله والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن
وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان لله تكبير لله تكبير ما شاء الله جميل والحب ذو العصف والريحان والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان لله تكبير لله تكبير ما شاء الله حياك الله بارك الله خلق الإنسان من صلصال كالفخار ما شاء الله وخلق الجان من مارج من نار الله أكبر ما شاء الله جميل فبأي آلاء ربكما تكذبان
ربكما تكذبان وخلق الجن من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان. إنا بالتكبير. ما شاء الله جميل. رب المشرقين ورب المغربين رب المشرقين ورب المغربين. الله أكبر. ما شاء الله جميل يا شيخ. ما شاء الله. رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان. بالتكبير. ما شاء الله. حياك الله. بارك الله. ما شاء الله. مرج البحرين يلتقيان نعم. ما شاء الله. بينهما برزخ لا يبغيان ما شاء الله. فبأي آلاء ربكما تكذبان. مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان. الله التكبير. لا التكبير. ما شاء الله جميل. أحسنت وأجملت يا شيخ. ما شاء الله. يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان. الله الله حلاوة يا شيخ. ما شاء الله. فبأي آلاء ربكما تكذبان. الله أكبر. ما شاء الله.
بحرك الأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان الله أكبر ما شاء الله. وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان الله أكبر. كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. الله أكبر. لله التكبير. ما شاء الله جميل. أحسنت وأجرا ما شاء الله. فبأي آلاء ربكما تكذبان الله أكبر ما شاء الله. كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. فبأي آلاء ربكما تكذبان لله تكبير. لله تكبير. نعم تكبير. ما شاء الله جميل. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر. الله أكبر ولله